سلام حبابي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احوال جيده ان شاء الله يا ربي. كي كتشوفوا معايا اليوم بغيت ندير معكم الدنجال. صراحه ندير معكم الدنجال في كوكوت. اللي صراحه دار ضجه كبيره في مواقع التواصل، ومهم قلت نديرو معكم. وديجا جربته عجبني ودغيا كيطيب، يعني بلاش ما كتسلقيه في الماء ولا كديريه. المهم يعني هاد الطريقه سهله بزاف ودغيا كيطيب. ولا كان جاو عندك الضياف على غفله تقدري ديريه دغيا، ديري شلاضه وهذا دغيا ديريه، يعني سهل ودغيا تتصايبيه، يعني ما كملش 10 دقائق. وكتصايبيه فاش كتصفر الكوكوط المره الاولى حسبي 10 دقائق من موراها راه طاب لك الدنجال ديالك. ايوا هذا مكان غادي نبدا معكم. اول حاجه غادي ندير في الكوكوط ديالي، غادي ندير الزيت، غادي ندير زيت العود كيف كتشوفوا، وغادي نزيد الدنجال. هنا عندي 5 ديال الدنجالات صغار، يعني ماشي كبار، غادي نديرو كامل هنايا وقطعتو صغيور، يعني خليت ليه كي كتشوفوا خليت الجلده ديالو شي وحدين وشي وحدين محيده ليهم، يعني خليت شويه ديال ديك الجلده الكحله. وغادي ندير ليه هكا هنايا كي كتشوفوا، غادي نحطو هنايا. وغادي نزيد جوج ديال المطيشه، يعني جوج مطيشات حيت لهم القشره ديالهم وخليتهم هكا بزريعتهم، غادي نديرها. وغادي ندير الثومه، يعني الثومه غادي نقطعها عاديه قدامكم. غادي الثومه غادي نقطعها غير هكا حتى هي راه غادي تماك في الاخر وما غاديش تبقى، يعني بحال هكا غادي نقطع الثومه ديالي. عندي 3 ديال الفصوص ديال الثومه، تقدروا ديروا 4 على حسب الثومه اللي بغيتو نتوما. وصافي. وغادي نزيد العطريه، غادي ندير التحميره كي كتشوفوا، معلقه ديال التحميره، معلقه عامره تقريبا، يعني انا درت معلقه جوج من هادو. وغادي ندير الملحه على حسب الذوق ديالكم، غادي ندير هذا القياس ديال الملحه. وغادي ندير الابزار، نص راس ديال معلقه ديال الابزار. غادي ندير سكينجبير، سمحوا لي الخرقوم معلقه تاوا وسكينجبير. غادي ندير معلقه ديال الكمون، وغادي ندير سكينجبير، معلقه كبيره ديال السكينجبير بحال هكا. وغادي نجيب القزبر ومعدنوس تاوا نديرو. درت هنايا كي كتشوفوا درت هنايا قزبر ومعدنوس تاوا. وغادي نزيد مطيشه الحك ديجا عندي في الفريغو، غادي نديرها حتى هي معاهم. وهذا هو اللي غادي ندير، غنزيد شويه د الزيت العود من الفوق كي كتشوفوا. وغادي نزيد نص كاس ما عمرش ديال الماء، نص كاس ما عمرش ديال الماء غادي نزيدو في الجناب. وغادي نشعل العافيه ديالي، عافيه مهيله كي كتشوفوا. غادي نجهد نقص العافيه ديالي كي كتشوفوا هكا. غادي ندير على العافيه ديالي وغادي نسد على الكوكوط كتشوفوا مزيان. غادي نسموها صفرات
غادي نسمعوا الكوكوط ديالنا صفرات ونحسبوا 10 دقائق من موراها ونرجع معكم نكمل معكم التتمه. حبابي ها هو الدنجال ديالي طاب كي كتشوفوا. غادي نحركو معكم، غادي نحركو. ها هو راه طاب كي كتشوفوا. عرفتي اسهل طريقه هي هذه صراحه. نتوما كي كتشوفوا دغيا طاب دغيا. شوفوا هانتوما نقرب لكم باش تشوفوا. شوفوا دغيا هانتوما راه يعني دغيا كيتهرس رائع غزال. غادي نمعكو دابا بهاد المعاكه هادي. غادي نمعكو هكا. عرفتي راه دغيا راه قلت لكم غير الصفاره ملي تصفر المره الاولى صافي كتحسبوا 10 دقائق بالضبط. هانتوما راه غزال رائع. غنغرفو معكم. نربطو ندير. غادي نزيد ليه الحامض. عرفتي اسهل طريقه جربتها صراحه. دغيا كيوجد عندكم الدنجال. الا جا عندكم شي واحد في البلاصه دغيا راه رائع صراحه. زوين بزاف. دغيا كيطيب. ننصحكم ديروها. ما كياخذش لكم دغيا الوقت. يعني دغيا شتي تكونوا كون جا عندكم شي واحد على غفله وبغيتو ديروا مقبلات مع الطبق ديالكم الرئيسي يعني رائع. الدنجال اسهل طريقه هي هذه، ما كاينش منها. زوين بزاف. عرفتي راه ما نقولش لكم واحد الريحه طالعه منه رائع. هذا غير كنعكر انايا كنمعكو بزاف باش ما تبقاش هي ديك. غادي نشعل عليه العافيه وغادي نزيد عليه على ما يشرب ليا شويه د الماء. غادي نزيد الحامض مصير. كي قلت لكم عندي الحامض مصير كنصايبو راسي في الدار ان شاء الله. منين نبغي نصايبو غادي نوري لكم اكيد. غادي نهز شي حاجه. ضروري تهزو بشي حاجه ما تقيسوش بيديكم. غادي ندير هذا كامل ولكن غادي نشملو هو الاول باش ما يعطينيش ديك الملوحه بزاف. غادي ندير الحامض مصير. عرفتي راه ما نقولش لكم ريحته ديال الدنجال رائعه. غزال دغيا كيطيب رائع زوين بزاف. غادي نغرفو معكم دابا بشي حاجه باش تشوفوه. غادي نجيب الطبلسيل ونرجع معكم. حبابي اني طاب ليا الدنجال ديالي صافي. راه شرب داك يعني داك الحامض وداك اللي درت راه دار كي كتشوفوا. ها غادي نطفي عليه العافيه. هذا هو الدنجال ديالنا صراحه زوين بزاف رائع. واحد الريحه فيه غزاله العطريه كامله دخلاتو كي كتشوفوا. هذا هو الدنجال. هذا هو الطبق اللي طاب في 10 دقائق. صراحه جربوه زوين بزاف. ننصحكم به رائع. اش نقول لكم عارف ما نقول لكم ولكن صراحه زوين بزاف زوين. طاب ليا دغيا ما خداش مني الوقت. كي قلت لكم صايبته معكم في الوقيته ديال الصفاره د الكوكوط هي اللي طفت صافي 10 دقائق. قلت لكم بعد الصفاره فاش كدير
تتصفر من مورا 10 دقائق. كي كتشوفوا داك الكاس د الماء اللي درت راه مشى، ما كاينش نهائيا. رائع. المهم باش ما نكثرش عليكم الهضره وهذا، كي كتشوفوا غادي نشارك معكم وصفه اخرى ان شاء الله دابا نيت في هاد لا فيديو نيت. كي كتشوفوا هذا هو الطبق ديالنا ديال الدنجال. غادي نصايب معكم دابا واحد الوصفه نيت على ما ندير هذا في شي بلاصه باش تكون عندي الكوكوط. غادي نصايب معكم الفلفله، يعني التكتوكه اللي كيقولوا في المغاربه التكتوكه، فلفله ومطيشه. غادي نصايبها معكم حتى هي في الكوكوط. غادي نحيد هادشي ونغسل الكوكوط ديالي ونرجع نطبق معكم الوصفه. تسناوني وما تمشيوش. حبابي اني رجعت معكم. كي كتشوفوا بينا نديرو التكتوكه المغربيه. صراحه هاد الطريقه سهله بزاف بزاف حتى هي، ما كتخليناش نشويو الفلفله ديالنا فوق العافيه ولا هذا. وهنا ما يعني ما كتشواش مزيان، وهاد البلايص ما كيتشواش مزيان. فواحد الحاجه غادي نديروها، اول حاجه غادي نوريكم. المهم ديجا راه مغسوله ومسحوحه. الطريقه اللي تقدروا ديروا باش ما تخسرش لكم الفلفله، كي كتشوفوا بحال هكا تخطوا بصبعكم هنايا هكا. انا هكا ها هو راه دغيا مشى ديك الزرعه كامله من داخل. باقا شويه غادي نسوسوها نفطوها بحال هكا في يدينا وصافي تتخرج ديك الزرعه كامله بحال هكذا. راه درت لهم نفس الطريقه كاملين. غادي نستفوهم في الكوكوط ديالنا كي كتشوفوا بحال هكا بحال هكا. غادي نستفوهم في الكوكوط ديالنا بهذه الطريقه. وغادي ندير معهم الزيت الروميه، الزيت ماشي العود الاخرى، غادي نديرها معهم صافي بحال هذا القياس. وغادي ندير شويه ديال الملح، شويه ديال الملح من الفوق. من بعد غادي نسد عليها الكوكوط. انا درت لا ماء لا والو، غادي نسد الكوكوط عليها بهذه الطريقه. وغادي نشعل العافيه. والعافيه راه كي قلت لكم تكون مهيله، يعني ناقصين ليها. ومنين تصفر الكوكوط، يعني التصفيره الاولانيه ديالها، غادي تحسبوا 10 دقائق بالضبط. وغادي تطفيو ليها، وغادي تكون عندنا الفلفله يعني بحال شويتيها بنفس الطريقه. واسهل طريقه هي هذه. غادي نخليو العافيه ديالنا الكوكوط ديالنا عفوا طيب. ونوريكم يعني لاصوص ديالها اللي اطرافقه. درت هنا 3 ديال المطيشات، حيت لهم الجلده ديالهم وقطعتهم، يعني تقدروا تخلوهم دواور. انا درت لهم هكا. المهم درت لهم على هذا الشكل. غادي ندير لهم العطريه ديالهم. غادي نديرو نفس العطريه اللي درنا تقريبا نفس العطريه اللي درنا لهذا الدنجال. غادي نديرو سكينجبير، وغادي نزيد ندير خرقوم بلدي حتى هو. وغادي نزيد شويه ديال الملحه على حسب الذوق ديالكم ديال الملحه. وغادي ندير شويه ديال الكمون، شويه. كي كتشوفوا. وغادي ندير شويه ديال الفلفله الحاره، يعني كي كتعرفوا التكتوكه راه تجي حاره، فنديروا شويه. واللي ما عندوش يقدر يدير الهريسه الا عنده. غادي نزيد التحميره
وغادي نزيد البزار، شويه ديال البزار صافي. هادشي هو اللي عندنا في العطريه ديالنا. غادي نزيد شويه ديال زيت العود باش التبليله عاد نعطيتو غتطلق الماء ديالها. كي كتسمعوا راه بدات الكوكوط ديالنا، كي كتسمعوا راه بدات كطيب. المهم انا وجدت كلشي هنايا. غادي نزيد القزبور ومعدنوس، ها هو راه عندي ديجا في الفريغو. كي قلت لكم راه زدت انا القزبور. المهم درت العطريه كامله، غادي نشعل عليها العافيه. كي كتشوفوا غادي نشعل العافيه هنايا. رديت الكوكوط ديالي في الجهه الاخرى باش طيب. كي كتشوفوا كطيب في هذه الجهه، ودرت هنايا حيت العافيه عندي يعني مجهده هنايا غادي ندير هذا. المهم كنحرك كلشي كنخلي المطيشه ديالي كتطلق يعني كطيب. نجيب المعلقه ديال الخشب اللي المهم كي كتشوفوا راه درت قدامكم كلشي. يعني الوقيته اللي حبست لا فيديو حبستو حيت خسلت الكوكوط وصافي. يعني هادشي درتو معكم يعني دغيا ما تعطلتش فيه. كيف قلت لكم دغيا يعني يكون عندكم كلشي. انا عندي كوكوط وحده هكذاك علاش درت فيها كلشي بدقه وحده ماشي. راه الكوكوط ديالي راه بدات، ها هي بدات تصفر ونرجع معكم. حبابي راه طابت، ها هي الكوكوط كتصفر كي كتسمعوا بدات كتصفر. غادي نوريكم من بعد كي كتجي السفله ديالي. هانتوما حبابي كي كتشوفوا ها هي راه تشوات يعني تقريبا. المهم راه دغيا تقدر تحيد لها الجلده كي كتشوفوا هانتوما. هذه هي الفلفله ديالنا كي كتشوفوا راه دغيا سخونه، دغيا كتحيد لها الجلده يعني بلا ما تشويو بداو سخونه بزاف. كي كتشوفوا نتوما دغيا غتحيد لها الجلده. غادي ندير بهذا حيت سخونه بزاف. وانا صراحه ما كنستحملش السخونيه بزاف. المهم راه دغيا كتقشر. ايوا هذا ما كان. غادي
نخليكم باش نقطعها يعني طرف طرف ونديرها هنا في لاصوص ديالي. حبابي يعني كنقطع في الفلفله ديالي، المهم كندير لها يعني عشوائيا كنقطعها وكنبقى ندير هكا. كنرققها انا بزاف، مكنخليهاش كثيره بحال هكا، وكنديرها في المقله ديالي ونكمل الكميه اللي بقات ليا ونرجع. حبابي هذه هي التكتوكه ديالي، غادي نشعل عليها شويه العافيه باش تندمج ليا مع لاصوص اللي عندي. المهم راه كلشي طايب فيها ديجا. هانتوما هاد جوج اطباق اللي درت معكم اليوم راه معروفين في المغرب، يعني كل دار مغربيه كديرهم، يعني ضروري يكونوا مرافقين الطبق ديالها في المناسبات في الاعياد، يعني ضروري يكون دنجال ويكون كي كنقولوا حنا الزعلوك، ويكون تكتوكه مغربيه. ضروري يكونوا هاد جوج اطباق مرافقين الاطباق ديالنا الرئيسيه، ضروري وكيجيو زوينين وغزالين وكيجيو راقيين في الطبله صراحه. واكيد اكيد اكيد غادي يعجبوكم الا جربتوهم. كنتمنى تجربوهم وتردوا عليا الخبر. صراحه انا حكم بانني خدامه جاوني ساهلين دغيا نطيبهم ونديرهم عندي في الثلاجه، وقت ما نبغيهم نجبدهم. وحيت فيهم الثومه على ذكر الثومه نسيت ما درت الثومه على فكر. حيت فيهم الثومه غالبا غادي يبقاو لكم مده ديال 3 ايام بحال هكا في الثلاجه، ما تخافوش ما غاديش يخسروا لكم. وتقدروا ديروهم في الفريغو، يعني القياس اللي بغيتو ديروه في الفريغو وتبقاو تجبدوا منه وتاكلوا عادي، يعني غير ما يطولش عندكم كي قلت لكم مده 3 ايام ولا 4 ايام ماكسيموم. يعني ديروا القياس اللي غادي يشد لكم 3 ايام ولا 4 ايام. انا هذا القياس غادي يقص لي تقريبا 3 ايام ولا 4 ايام. غنبقى نتعشاو به بحال هكا مع الاطباق ديالنا، ولا بحال هكا كاسكروت ولا اي حاجه تقدروا ديروهم فسميت. المهم غادي نزيد انا الثومه ديالي محكوكه، نسيت ما درتهاش، دابا غادي نديرها دابا غادي نقص العافيه. غادي ندير 2 ريوس 2 فصوصه غادي نجي ندير 2 هادو. صراحه انا نقلب على الحكاكه الصغيره ديالي ما عرفتش فين هي، ها هي بانت ليا. غادي نجيبها ونحك بها احسن ليا من العادي. ها هي هذه مفضله عندي صراحه، كتحكها رقيقه كتبانش. كي كتشوفوا المهم درت انا الثومه ديالي دابا غادي نطلق النكهه ديالها. وهذا الطبق الثاني اللي درت معكم راه ساهله، غادي نقدمهم في الاطباق ديالهم ونوريهم لكم في الطبق الرئيسي. هاد 2 اطباق اللي صايبت معكم غادي نوريهم لكم ونتلاقاو من بعد.
حبايبي يعني رجعت معكم عاوتاني وقدمت لكم الاطباق اللي صايبت معكم اليوم. كنتمنى يعجبوكم بزاف، وكي كتشوفوا اسهل طريقه هي هذه، الطريقه ديال الكوكوت. صراحه جربتها وعجبتني بزاف، وقلت علاش ما نبارطاجيهاش معكم. وقلت انا في الاول قلت لا محال واش غادي تصدق، ولكن منين جربتها وصدقات ليا اكيد جربتها معكم، والحاجه اللي كتصدق هي اللي كنجرب معكم. كنتمنى تعجبكم وتجربوها، راه اسهل طريقه ما كاينش بحالها هي هذه. يعني السلوك يعني كيطيب لكم في اقل من 10 دقائق. راه صراحه يجيو عندكم الناس غير على غفله، راه تقدروا تصايبوا يعني اطباق اللي يرافقوا لكم الطبق الرئيسي ديالكم. كنتمنى يعجبوكم البنات وتجربوهم وتردوا ليا في التعليق الى عجبوكم. وشكرا على الدعم ديالكم، وشكرا حتى تشوفوا لو فيديو ديالي وتكتبوا لي كومونتير. شكرا لكم كاملين من الصغير للكبير، وكنشكركم على الدعم ديالكم، والله كنشكركم بزاف. وهادو هما الاطباق ديالي، كنتمنى يعجبوكم. ما تنساوش البنات قبل ما تخرجوا من هذا الفيديو ديروا لي جيم، واللي مازال ما شاركت في القناه ديالي تشارك في القناه وتضغط على الجرس الصغيور باش يوصلها اي جديد ان شاء الله اللي غادي نحط. الجديد ان شاء الله كي وعدتكم، راه غادي يكون الجديد في القناه ديالي. وشكرا لكم كاملين وكنبغيكم، وغادي تبقاو مع الاطباق ديالي. ايوا سمحوا لي بزاف حيت صوتي شويه عيان. المهم كنقول لكم هنا غادي نخليكم وبقاو معنا الفيديو حتى الاخر. تهلاو في راسكم بزاف وكنبغيكم كاملين، وقبل ما تخرجوا ديروا جيم. تهلاو في راسكم.